اليوم العاشر، التطويبات. سعدتكم يا المساكن حيت تعطات لكم مملكة الله. سعدتكم يا اللي جعتوا دابا حيت غاديين تشبعوا. سعدتكم يا الباكيين حيت غاديين تضحكوا. سعدتكم اللي يكرهوكم الناس ويجريو عليكم ويعايروكم ويسمحوا فيكم على سبب ابن الانسان. في ذاك النهار فرحوا وطيروا بالفرحه حيت عندكم واحد الاجر عظيم في السماء، وحيت راه بحال هذا الشيء اللي داروا جدودهم مع الانبياء. 16 17. أشنو هي الحاجة اللي عندها قيمة عند يسوع وكيجازي عليها؟ كيف هي قيم يسوع بالمقارنة مع القيم ديالي؟